لو فكرت في العوامل اللي ممكن تخلي أي بلد قوية وناجحة، هتلاقي مثلا عندها شبكة مواصلات قوية، مصادر للتغذية، مساكن، دور رعاية واهتمام بالأطفال، وحاجات تانية كتير. بس ده شيء عادي وممكن يحصل في حالة إن البشر هم اللي بيعملوه، لأن عندهم القوة البدنية والذهنية العالية اللي بتساعدهم على التخطيط عشان يعملوا كل ده. لكن لو قلتلك إن كل ده ممكن يحصل وأكتر من كائنات أصغر ومن غير تخطيط وبكل عشوائية، كائنات موجودة على الأرض قبل وجود الإنسان نفسه وعددها أضعاف الإنسان، يبقى هنا أكيد بنتكلم عن النمل. أولا أحب أقولك إن الإنسان العاقل المعروف دلوقتي موجود على الأرض من حوالي 200 ألف سنة، في حين إن العلماء بيقولوا إن النمل موجود على كوكب الأرض من حوالي 130 مليون سنة. يعني النمل خبرته على الكوكب ده أكتر منك أنت بكتير. ده غير إن منظمة تعداد السكان بالولايات المتحدة في 2012 قالت إن عدد سكان كوكب الأرض 7 بليون شخص، مع العلم إن في رقم تقريبي كده بيقول إن النمل الموجود على كوكب الأرض حوالي 10 كوارديليون نملة. ولو مش عارف الكوارديليون ده واحد جنبيه 15 صفر. شوف انت بقى 10 كوارديليون دول يبقوا عاملين ازاي. انت عارف ده معناه ايه؟ ده معناه اننا لو جبنا كل سكان الارض وحطيناهم في كفة ميزان، وجبت كل النمل الموجود وحطيته في الكفة التانية، تقريبا الكتلة الحيوية بتاعتهم هتبقى واحدة. رغم ان النملة تركيبة جسمها ضعيفة جدا، دي ما عندهاش رئتين لانها مش بتستهلك اكسجين كتير، بس عندها فتحات في كل جسمها. الفتحات دي هي اللي بتطلع ثاني اكسيد الكربون وبتدخل الاكسجين عشان تقدر تتنفس. لكن عقلها فيه حوالي 250 الف خلية عصبية. في باحثين بيأكدوا ان عقل النملة بيشتغل احسن من اي كمبيوتر انت ممكن تعرفه. بس ايه السر اللي يخلي حشرة ضعيفة زي دي تقدر تكمل مسيرتها كل السنين دي على الكوكب وتتكاثر وتنتشر بالطريقة دي، على الرغم ان في حيوانات ضخمه زي الديناصورات مثلا ما قدرتش تكمل وانقرضت؟ السر هو ان النمل عنده تنظيم اجتماعي معقد جدا شبه الانسان. اولا احب اعرفك ان مستعمره النمل ملهاش قائد، محدش بيدي اوامر لحد. خلينا مثلا نبتدي بالسكن. مستعمره النمل بيبقى فيها حوالي 250 الف نمله. في الاول الذكر بيلقح الانثى اللي بتقتله مباشره بعد عمليه التلقيح، وبتحط البيض بتاعها اللي بيقدر بحوالي 1500 بيضه في اليوم، وتبتدي هي اللي تخصب البيض بتاعها على مزاجها. على مزاجها. العلماء اكتشفوا ان الملكة هي اللي بتحدد نوع الجنين، لو خصبت البيضة يبقى انثى، لو ما خصبتهاش يبقى ذكر. وطبعا هي بتخصب معظم البيض عشان هي محتاجة اناث اكتر من الذكور. هو الذكر بيعمل ايه؟ يا دوب بيتجوز ويموت، ملوش اي لازمة. طب الاطفال دي علشان تفضل عايشة محتاجة مكان تكون درجة حرارته من 22 ل 32 درجة، وده عشان يحصل تحت الارض مستحيل، الا طبعا بقى لو ركبوا تكييف. هنا بقى بيجي دور الهيئة الهندسية في النمل. ما بتهزرش. بيعملوا التصميم كالآتي: من فوق بيعملوا تل صغير فوق الأرض، بيعملوا فيه غرف للأطفال بحيث إن الأطفال تستفيد من حرارة الشمس، ومن تحت بيحفروا أنفاق بالطول ممكن توصل لمترين تحت الأرض، يعني أطول من الإنسان نفسه. ولما درجة الحرارة بتزيد يبتدي النمل الكبير ينقل الأطفال تحت لغاية ما يوصل لدرجة الحرارة المناسبة ليهم، ومن الأنفاق دي يبتدي يعمل أنفاق تانية. دي بقى اللي بيبقى فيها الغرف بتاعتهم، بيستريحوا فيها، ياكلوا فيها، أوضة المعيشة يعني. تقريبا الشقة متقسمة أحسن من الشقق بتاعتنا احنا دلوقتي. بعد كده يبتدي النمل في عملية البحث عن الأكل، وطبعا في خطورة عليه لو طلع بره المستعمرة بتاعته، فبيحفر أنفاق تانية بالعرض تحت سطح الأرض بكام سنتيمتر كده في كل الاتجاهات، وبيقدر يغطي مساحة بتوصل ل 185 متر. وكل ده ممكن ياخد يومين بس عشان يتبني. في تجربة غريبة قوي، مجموعة من العلماء حطوا مية بسكر في مكان وراقبوا النمل هيعمل ايه، ولقوا ان في نملة منهم اكتشفت مكان المية بسكر، وهي راجعة تبلغ باقي المجموعة أفرزت مادة اسمها الفورمون. دي مادة كيميائية ليها ريحة النمل بس اللي يقدر يشمها، عشان ما تتوهش وهي راجعة. وبعد كده بتبلغ باقي المجموعة اللي بيمشوا وراها بسهولة جدا لأن الطريق خلاص بقى معروف. المفاجأة إن هم لقوا إن النمل بيستخدم المادة الكيميائية دي كوسيلة تواصل اجتماعي. يعني كل حاجة عاوزة تبلغها النملة لباقي المستعمرة بتطلع الفرمون الخاص بيها. زي مثلا احنا في خطر، واحد مننا مات، الملكة بتموت، في ثواني بيكون الخبر عند كل المستعمرة. تقدر تقول كده المادة دي تعتبر الفيسبوك بتاعهم. أما بقى بالنسبة لطريقة المشي اللي مش عاجباك دي، فدي تعتبر أفضل طريقة لتغطية المكان اللي بيدوروا فيه. النمل وهو بيدور بيتواصل مع بعضه باللمس، كأنه بيقول خلاص دن أنا دورت هنا، فيبتدي النمل يدور في مكان تاني.
والموضوع يفضل يتكرر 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 لغاية ما يغطوا المنطقة كلها. عملوا تجربة وحطوا نمل كتير في مكان ضيق في كذا شكل هندسي، لقوا إن النمل بيمشي بطريقة ملتوية وعشوائية، وكل ما يقللوا العدد يلاقوا النمل بيمشي في خط مستقيم أكتر، والطريقة دي بتخليه يغطي المنطقة كلها في أقصر وقت ممكن. ولما حطوا للنمل قطعة دونت لقوا إن في نمل مهمته يشيل الأكل، ونمل تاني بيدرس إيه هو أقصر طريق ممكن يوصلوا بيه الأكل ده للمستعمرة. والعلماء فعلا استخدموا الطريقة دي في حاجة اسمها عناصر اللامركزية، وهي دي نفس الطريقة اللي الجي بي اس بيدلك بيها على أقصر طريق ممكن تروح بيه للمكان اللي انت عاوزه. والروبوتات اللي بتكشف عن الألغام في منطقة معينة بيحركوها بنفس الطريقة اللي بيتحرك بيها النمل وهو بيدور على الأكل. مش كده وبس، الإنسان اتعلم الزراعة من 12 ألف سنة تقريبا، في حين إن العلماء بيقولوا إن النمل اتعلم الزراعة من 60 مليون سنة. يعني انت كنت لسه إنسان بدائي ما تعرفش حاجة. النمل بيستخدم الفك بتاعه في انه يقطع اوراق الشجر، وبشكل هندسي دقيق ومعين بيسهل عليه انه يشيله. ولمعلوماتك النملة تقدر تشيل قد وزنها 50 مرة، ده بيج رامي ما يقدرش يعملها. وبعد كده بتاخد الورق عندها في المستعمرة وتبتدي تنظفه وترصه جنب بعض وتحط عليه البكتيريا زي ما الفلاح بيحط البذور في الأرض الزراعية بالظبط، وبتستنى موسم الحصاد لغاية ما تنمو الفطريات اللي بتتغذى عليها وبتغذي عليها النمل الصغير، والنتيجة بتكون الإعجاز اللي انت شايفه قدامك ده. طب كده الهيئة الهندسية ووزارة الزراعة قايمين بشغلهم الصراحة تمام التمام، فاضل بقى اللي يحميهم اللي هي طبعا القوات المسلحة النملية. دلوقتي المستعمرة دي مبنية في غابة ومعرضة في أي لحظة لهجوم من أي نوع ومن أي كائن، وطبعا لأن المستعمرة كلها إناث فهم المسؤولين عن حمايتها. وده على فكرة مذكور في القرآن لما ربنا سبحانه وتعالى قال: وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. صدق الله العظيم. يعني اللي كانت مسؤولة عن الحماية نملة أنثى. بس أحب أطمنك، مهما كان حجم الكائن اللي بيهجم على المستعمرة جيش النمل دايما جاهز، وأولهم طبعا سلاح المدفعية اللي بيطلق حمض الفورميك على عين أي حيوان بينبش في المستعمرة بتاعتهم، وده كفيل إنه يخليه يتجن ويبعد فورا. بس ده في حالة الدفاع، المدهش كله في حالة الهجوم. النمل وهو بيهجم بيمشي بطريقة منظمة جدا غير طريقة مشيته العادية، وبيستخدم جسمه كوبري بطريقة شبه مستحيلة عشان يوصل للفريسة، ولما بيهجم عليها بيضطر يستخدم الفك بتاعه عشان يقطعها وينقلها المستعمرة اللي فيها مخزن مخصوص لتخزين الأكل الزيادة. وبكده المستعمرة بقت متكاملة، مفيش أي حاجة تفرقها عن أي مستعمرة بشرية إحنا بنعملها. أظن بعد اللي قلته لك ده لو شفت أي نملة لازم تقوم تقف احتراما ليها وتبطل تقتلها بصباعك ده، إلا في حالة واحدة طبعا، لو لقيتها ماشية فوق زرار السبسكرايب، لأنك كده هتبقى اشتركت في القناة وتقدر تشوف الفيديوهات القديمة وتستنى الفيديوهات الجديدة. سلام، أشوفكم الحلقة الجاية.